السلام عليكم بنات، كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الفيديو ديال هذا النهار سبيسيال مختلف كاع على الفيديوهات اللي درنا في القناه. اليوم جينا باش نشاركوا معكم كيفاش ديروا تقادو كلاص في الدار. بما اننا في الحجر الصحي دابا وما يمكنش لينا اننا نبقاو نخرجوا، واصلا ما كنخرجوا الا للضروره. اليوم غادي نشاركوا معكم كيفاش تقادو كلاص في الدار وعلى جوج اشكال. الشكل الاول هو الشكل العائلي اللي غادي نشاركو معكم دابا. كنحتاجو فيه نص لتر ديال الحليب بارد. كلشي خاص يكون في الثلاجه باش الكريمه ديالكم تطلع لكم دغيا. بسم الله. كناخذوا الحليب، كنزيدوا عليه كريم شونتيي على حسب الخيار ديالكم. ومن بعد كنضيفوا فلو ديالنا ديال الكراميل، ومن بعد كنضيفوا دانون ديالنا حتى هو ديال الكراميل، ومن بعد دابا غادي ناخدو سكر كلاصي. عندنا 2 معالق كبار ديال سكر كلاصي. وهذه هي الكريمه ديالنا كيف ما كتشوفوا دابا طلعت. دابا غادي نقسموها على جوج وغتشوفوا معنا كيفاش غادي نديروا ليها. ودابا كيف ما كتشوفوا من بعد ما طلعت لينا لا كريم غادي نقسموها على جوج وغادي نخويو النص هنايا. ومن بعد ما قسمنا لا كريم ديالنا دابا غادي نحتاجو هنايا فواكه معسله. النص الاول غادي نديرو فيه الفواكه معسله، اما بالنسبه للنص الثاني فغادي نديرو فيه حبيبات ديال الشكلاط الابيض والكحل. وغادي نغطيوهم بالسلوفان ونخليوهم في الفريغو. وهذا هو بالنسبه للشكل الاول اللي درت لكم في الشكل العائلي. ودابا غادي ندوزو للشكل الثاني اللي هو فردي. وكيف ما كتشوفوا هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو في الشكل الثاني. اللي عندنا غادي نحتاجو الشكلاط، البنان والفريز. غادي نديرو على 3 ديال النكهات. غادي نبداو ديال الشكلاط ونفس الطريقه هي اللي غادي نديرو ديال الفريز. بسم الله. غنخويو الحليب وغنزيدو لاموس ديالنا. نخويو دابا لاموس ديالنا ديال الشكلاط
غادي نزيدو فلو ديال الشكلاط. عندنا هنايا 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي، وهنايا دانون ديال الشكلاط. وصافي دابا غادي نتسناو لا كريم ديالنا باش تطلع ونتلاقاو. دابا غادي نقسمو حيت عطاتنا تبارك الله كميه كبيره، غادي نقسمو غير اللي غتعمر لينا السوبيره. وغادي ندوزو للشكل الثاني. بالنسبه لهنايا لقينا غير كريم شونتيي، وبالنسبه للموس ما لقيناش ديال الفريز، لذلك اضطرينا اننا نقسمو هذه على جوج ونكهو نص بالفريز ونص بالبنان. ومن بعد ما قسمنا الكميه ديالنا دابا على 3، هذه بالنكهه ديال الفريز وهذه بالنكهه ديال البنان وهذه بالنكهه ديال الشكلاط. دابا غادي نسدو عليهم هكا، وغادي نخليوهم في الفريغو ليله كامله. وغدا ان شاء الله غادي نتلاقاو باش نوريوكم كيفاش غادي نزينوهم والشكل النهائي ديالهم. وكيف ما كتشوفوا دابا وجد لينا لا كلاص ديالنا راه جمد. دابا غادي نبداو في التزيين. اصلا انا ديجا بديت، المهم غادي نشارك معكم غير مقتطفات، حيت بالنسبه للتزيين كيبقى الاختيار لاي واحد والامكانيات اللي عندك موجوده في الدار. المهم انا غادي نكمل حيت بديت كندير من هنا الكراميل باش يلصق ليا اللوز. غادي نديرو اللوز ايفيلي، وانتوما اي حاجه كانت موجوده عندكم في الدار يمكن لكم تزينوا بها. دابا غادي ناخذ اللوز ايفيلي وغنبداو نحطو هكا على الجناب. هو في الصراحه كيجي زوين لا بالنسبه للمذاق ولا بالنسبه للشكل، غير جربوه ما غاديش تندموا. وكيف ما كتشوفوا دابا سالينا لا من هاد الجهه ولا من الجهه الاخرى. دابا غادي نمشيو للشكل الثاني. وهذا بالنسبه للشكل الثاني كنت بديت ديجا زينت فيه بدالي ديال الشكلاط وحبيبات الشكلاط. وصافي دابا غادي ندوزو للشكل الثالث. وهذا هو الشكل الثالث. كيف ما كتشوفوا دابا جمدوا لينا لاكلاص ديالنا كاملين، ودابا غادي نبداو في الطريقه ديال التزيين. وكيف ما كتشوفوا من بعد ما صايبنا لاكلاص ديالنا في الكيسان استعملنا حنا هاد المعلقه، ولكن نتوما اي معلقه كانت عندكم بامكانكم انكم تخدموا بها. ودابا غادي نزينوا كل كاس، غادي نديرو فيه سيكار بحال هكا. وبالنسبه للتزيين كيف ما قلت لكم من قبل، اي حاجه كانت عندكم في الدار بامكانكم انكم تزينوا بها. دابا غادي نديرو الفيرميسال من الاول. وفوالا هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيف ما كتشوفوا هنا راه حنا زدنا كويرات ديال الشكلاط ودرناهم بهذه المعلقه هذه، ولكن نتوما بامكانكم انكم تستعملوا اي معلقه كانت عندكم في الدار. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. كنتمنوا اننا نكونوا خفاف الظرف على قلوبكم وانكم تكونوا استفدتوا معنا.
وصراحه كيجيو زوينين لا بالنسبه للمنظر ولا بالنسبه للمذاق، وكنتمنى انكم تجربوهم في الدار. وصافي وصلنا لنهايه الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.